Donc bonjour, donc la vidéo précédente, j'ai expliqué les 5 premières figures de style, donc les 5 premiers exemples. Maintenant, je vais expliquer l'exemple numéro 6. On va voir l'exemple numéro 6. La bouilloire chanter, la bouilloire chanter. Donc la bouilloire هو الغلاي ديك الأداة فاش كنسخنوا الماء. Chanter c'est le verbe chanter. دونك هنايا غادي نعاودو نرجعو لنفس البروبليم ديال اللي كان عندنا في ليكزامبل نيميرو 1. واش الغلاي ممكن انه يغني؟ شونطي هو يغني، دونك الغناء خاص بالانسان، دونك ما يمكنش واحد الاداه انها تغني. دونك لو بويوار لا بويوار ne peut pas chanter. دونك هاد لو فيرب chanter il est spécifique à une personne ولا à l'être humain، خاص بالانسان. Donc, c'est une figure de style liée à la personnification. Question numéro 7. Que t'arrive-t-il, chien galeux? Que t'arrive-t-il, chien galeux? Donc, la mère, donc, il insulte son fils, Sidi Mohamed. Donc, que t'arrive-t-il? شيان قالوه كتعيروا بانه كلب هنا قالوه هو واحد المرض، سي اون مالادي اللي عندك كتقيس لابو، كتقيس الجلد. دونك بحال قالت له الكلب موسخ ولا الكلب اللي فيه شي مرض ايتترا. دونك هنا شنو دارت؟ دونك il fait une comparaison، بحال كتقارن لو فيس اللي هو سيدي محمد ان شيان. دارت الكومباريزون اللي كتشبه هنا سيدي محمد كوم ان شيان. دونك هاد المساله ما خاصهاش تكون، ولكن هذا سي ان غومون ما عندنا ما نديرو. دونك هنا شنو دارت؟ بحال ما قالتلوش اسيدي محمد ولا ا مون فيس تي كوم ان شيان، ما قالتلوش كوم ان شيان زعما مثل الكلب، ولكن هنا بحال قالت له اجي داك الكلب اش وقع لك هذاك الكلب. دونك هذه اداه واحد العمليه ديال التشبيه، ولكن محذوف بزاف ديال الاركان فيها. Donc قلنا فاش كتكون لا كومباريزون مي il n'y a pas d'outil de comparaison، ولا ما كاينش لو كومباري ولا لو كومبارون، المشبه ولا المشبه به. دونك كيتحذف احد اركان التشبيه. on parle de la métaphore، donc c'est une métaphore. Question l'exemple numéro 8. J'attendais un moment avant de voir surgir de la foule les deux haïks. Donc j'attendais, c'est le verbe attendre à l'imparfait. كنت كنتسنى un moment واحد الوقت avant de voir surgir، قبل ما يبان ليا، قبل ما نشوف خرج. surgir هو واحد الحاجه فاش كتخرج دو لا فول. لا فول هي الجماعه ديال الناس. دونك فاش كانت سا مير اي سون امي لاله عائشه يمكن كانوا غاديين في الطريق ديالهم لسيدي علي بوغالب. دونك في ديك لا فول الزحمه ديال الانسان والناس كاينين بزاف زحام، بقى هو سبقهم وبقى واحد الوقيته كيتسناو. واحد الوقيته بانوا له خارجين واحد جوج ديال، هما نورمالمون خارجين جوج ديال لي فام، جوج النساء لابسين الحيك، ولكن هو بحال بالو جوج ديال الحيك خرج. دونك هنا واش الحيك تيتمشى بوحدو ولا حقاش الحيك شنو هو؟ سي ان نبي، هو واحد اللباس كيلبسوه النساء ديال فاس في ديك الوقت. ولكن هنا راه هو واخا كيقول الحيك، ولكن شنو كيقصد لي دو فام. هاد لي دو فام هما اللي لابسين الحيك. دونك هو شنو هنا كيهضر؟ كيتكلم على الجزء، ولكن كيقصد اشخاص اللي كيقصد الكل. دونك هنايا donc il parle normalement il parle des deux femmes mais il utilise le mot حيك. donc هاد العمليه هادي كتسمى لا سينيكدوك، لا سينيكدوك ولا لا ميتونيمي اون جينيرال، لحقاش لا ميتونيمي فيها بزاف د الانواع. هنا نقدروا نتوما بحال دابا تقدروا تستعملوا غير ميتونيمي، ولكن بغيتو التدقيق بلو بريسي باش تكونوا بلو بريسي غتهضروا على سينيكدوك. سينيكدوك شنو هو فاش كان جو بارل دان اوبجي ولكن جيتيليز ان اوتر مو، ولكن ايان ان رابور عنده واحد العلاقه بداك لوبجي. باغ اكزومبل جو فو دون ان اكزومبل، كتقول باغ اكزومبل باردون دونك عندي ان بروبليم ايسي او نيفو ديال لورديناتور. بحال دابا مثلا ما عرفتش نعطيكم شي مثال اللي هو ما دونك المهم تكونوا فهمتوا بان هذه المساله هذه هنا كنهضروا على الشيء، ولكن كنقصدوا شيء اخر، ولكن عندهم علاقه ما بيناتهم. لان الحيك فاش كيهضروا على الحيك ما كيلبسوش مثلا لي زانيمو ولا نحطوا الحيك فوق مثلا دي فواتور، راه كنقصدوا الحيك يعني لي بيرسون. دونك هنا لا سينيكدوت ولا لا ميتونيمي اون جينيرال. Question numéro 9.
Une lampe à pétrole identique à celle de notre voisine. Une lampe à pétrole يعني ديك لامبة اللي كتخدم بالبترول يعني بالمحروقات. Identique à celle شبيهة بتلك ديال من de notre voisine ديال الجارة ديالنا. دونك فاش شراو ديك لا لامب باش كيضويو ولقاها بان كتشبه ديال الجاره ديالهم. دونك لاحظوا هنا اون كومباريزون اللي دار واحد الاداه ديال التشبيه. شنو شبه لا لامب بترول يعني ديك لا لامب بترول ديالهم شبهها بلا لامب بترول ديال لا فوازين ديال الجاره، ولكن استعمل ان اوتي دو كومباريزون اللي هو ايدونتيك. ما معنى ايدونتيك؟ يعني شبيهه او مطابقه. دونك هنا الى في لا كومباريزون، ولكن عندنا لوتي دو كومباريزون اللي هو ايدونتيك. اذا هنا ما بقيناش نهضروا على الميتافور اللي ما فيهاش لوتي دو كومباريزون، مي كنهضروا على لا كومباريزون تو كور، لا كومباريزون بشكل عادي. Question numéro l'exercice ou l'exemple numéro 10. Donc pardon, je suis très fatigué داكشي باش كنخلط الكلمات. Question numéro 10. L'exemple. Ils nous conseillèrent de monter sur la terrasse, charmer les oreilles des voisins. فاش شرا هو دوك الالات دوك لي انسترومون دو ميوزيك، شرا دوك الالات الموسيقيه في عاشوراء وبدا كل مره كيستعملهم في الدار وصدع مو الجيران. قالت له مو ولا النساء طلبوا منهم هو ولي زونفون الاخرين زينب ايتترا انو كونسيير زعما نصحونا هاد النساء ال بارل دي فام دو مونتي سور لا تيراس. قال لهم طلعوا للسطح. علاش؟ شارمي لي زوغاي دي فوازان، باش زعما شارمي بحال قلتي شي حاجه زوينه. شارمي لي زوغاي باش يمتعوا لي زوغاي دي فوازان، الودنين ديال الجيران. يعني بحال قال لهم هما نورمالمون راه قال لهم طلعوا بعدوا من الصداع ديالكم، طلعوا للسطح وراه ما تلعبوا بالالات الموسيقيه ديالكم. ولكن استعملوا شارمي هاد الكلمه زوينه يعني تمتع. ولكن واش اللي هذوك دوك الموسيقى اللي كيدير هو والاطفال واش هي تمتع فعلا؟ ماشي تمتع، بالعكس كديرونجي. دونك هنا استعملوا لو مو شارمي اللي هو يمتع، ولكن كيقصدوا بها ديرونجي يعني كيصدعهم. دونك فاش كنقولوا واحد الكلام وكنقصدوا العكس ديالو، هذيك العمليه كتسمى لونتي فراز. مثلا جو فودون ان اكزومبل. شي واحد كيكون مثلا جاب شي ايفالياسيون ولا شي حاجه، جاب شي 3 على 20 وكيجي باه وتيقول له برافو عليك اولدي تبارك الله عليك راك كتقرا مزيان ملي جبت 3 على 20. ولكن واش هو كيقصد فعلا برافو؟ راه كيقصد السخريه منه، ولكن اش قال له برافو. دونك هذه كتسمى لونتي فراز. دونك جو في m'arrêter ici. La prochaine vidéo inchallah. Donc je vais aborder la suite et bonne chance.